شكون احب زوجة النبي اليه؟ واش خديجة رضي الله عنها ولا عائشة رضي الله عنها؟ هاد السؤال بقى كيتردد ليا في مخي تقريبا دابا شي شهر. داكشي علاش اليوم حاولت نجاوب عليه، وماشي بوحدي، نجاوب عليه معكم. نبداو بخديجه رضي الله عنها، هي اول وحده امنت بالرسول عليه الصلاة والسلام، سندته في الدعوة ديالو، والرسول عليه الصلاة والسلام ما تزوجش عليها حتى ماتت. وفاش ماتت كان كيذكرها بزاف، لدرجة انه عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت من امراة ما غرت من خديجة وما رايتها، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يذكرها كثيرا. دابا غادي ندوزو لعائشة رضي الله عنها. عائشة رضي الله عنها كان الرسول عليه الصلاة والسلام كيلعب معاها، كيضحك معاها، وفاش سولوه من احب الناس اليك قال لهم عائشه. داكشي علاش كل وحده فيهم راه عندها المكان ديالو في قلبها بوحدها. عائشة رضي الله عنها قبل ما نسى نزل عليه الوحي وهو في دارها، وما كاين حتى شي وحده من الزوجات ديالو اللي طرا معها بحال هكاك. كل وحده البلاصة ديالها، كل وحده المكانة ديالها في قلبه. اهم حاجة هو انه كان كيبغيهم كاملين وكان كيعدل بيناتهم كاملين. خديجة رضي الله عنها حتى من ورا فاش ماتت راه كان كيذكرها. عائشة رضي الله عنها راه كان كيتهلا فيها في الحياة ديالو. فاللهم ارزقنا حبا كحب النبي عليه الصلاة والسلام لزوجته، قولوا امين.